الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارات وارض موتشو. اليوم جبنا لكم واحد الهميزة اللي هي عبارة عن ارض فلاحية فيها 4 ديال الهكتارات بالضبط في عين الله، جات تقريبا داخلة على الطريق الكودروم بواحد 300 متر. كما كتشوفوا الارضية هذه مجهزة بال goutte à goutte، فيها كما قلنا لكم 4 ديال الهكتارات صالحة للفلاحة ديال البطاطا والبصلة. فيها البير ديالها كما كتشوفوا، البير ديالها هو هذا والبيت ديالها هما هادو. فيها كما قلنا لكم 4 ديال الهكتارات، أرض فلاحية 100% صالحة للزراعة ديال بصلة وبطاطا. هاد الأرض هادي اللي كتشوفوا titre، يعني ماشي عرشية، أرض titre. بالنسبة للثمن، إن شاء الله الثمن ديالها مقطوعة ب75 مليون قابل للتفاوض. الأرض هي هذه كما قلنا لكم، هي كما كتشوفوا أرض فلاحية، جات كما قلنا لكم في المنطقة ديال عين الله، بالضبط في عين الله، داخلة على الكودرون ب 300 متر. بالنسبة للوراق titre، يعني أرض راها titre محفظة. هي الأرض كما كتشوفوا هي حاليا فيها الفلاحة ديالها مزروعة، نتوما كما قلنا لكم مجهزة بال goutte à goutte. الأرض هي هادي نتوما، يعني كما قلنا لكم فيها 4 ديال الهكتارات مجهزة كاملة بال goutte à goutte بالتنقيط، فيها الموتور ديالها ديال السقا، فيها البير. يعني المنطقة ديال عين الله اللي هي معروفة تبارك الله بالمياه، الماء موجود الحمد لله. الأرض هي هذه كما كتشوفوا، كما قلنا لكم مجهزة بالسقي، يعني بال goutte à goutte. هانتوما هي حاليا مغروسة ببطاطا، ها هي كتشوفوا، عفوا يعني مغروسة بالجلبانة، فيها الجلبانة دابا. هانتوما كما قلنا لكم هاد 4 الهكتارات جات بالضبط في الجهة ديال عين الله، داخلة كما قلنا لكم الكودرون ب 300 متر، أرض فلاحية 100% مجهزة كاملة ب goutte à goutte، يعني السقي بالتنقيط، محفظة، أرض محفظة، أرض فلاحية 100% كما تنقولو ديما. هانتوما الأرضية هادي هي كما قلنا لكم جات بالضبط في الجهة ديال عين الله، يعني في عين الله بالضبط. هانتوما مجهزة كاملة بال goutte à goutte، فيها البير ديالها، فيها كل شيء. هانتوما كما قلنا لكم هاد الأرض راها محفظة. هانتوما الأرض هي هادي، هي تقريبا مغروسة كاملة بالجلبانة. كما كنذكروا بأن هاد الأرض هادي كما قلنا لكم فيها 4 ديال الهكتارات. هانتوما أرض فلاحية 100% كما تنقولو ديما. هانتوما كما قلنا لكم هاد الأرض هادي راها جات داخلة على الكودرون، يلاه بشي 300 متر باش داخلة على الكودرون، يعني قريب ليها الطريق. بالنسبة للثمن 75 مليون قابل للتفاوض. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على المنطقة ديال عين الله، على الأراضي الفلاحية ديالها، جبنا لكم إن شاء الله هاد الهميزة هادي اللي هي كما تنقولو فيرما صغيرة فيها 4 ديال الهكتارات. هانتوما أرض تبارك الله ما شاء الله كاملة مواطية، يعني أرض فلاحية ماشي نقولو بورية أو لا شي حاجة، هادي أرض سقوية. هانتوما. كما كتشوفوا هذه بطاطا مزروعة حداها. الارضية هذه كاملة هي كما كتشوفوا الارضية هذه قدامنا. ها هي يعني تقريبا درنا بها كاملة دي الطريق اللي داخله ليها. هذه الارض اللي حداها فيها مزروعة ببطاطا، وهذه مزروعة بالجلبانه. كما قلنا لكم ديما راه مجهزة بال goutte à goutte، يعني وفيها البير ديالها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.